شو بدنا نجاوبه لقرايبك اذا سالنا وشايفنا هو طابين عليه مثل القضاء مستعجل؟ ليك انت شو بدك بهالشغلة؟ وصار لهنيكم عليه. نحن اللي ضلينا بهالبلد لساتنا علقانين بمسافه الخوف من بعضنا. لك انس طمني شو وضعه؟ منيح منيح، نبضه ضعيف بس شكله ضغطه نازل.